أعزائي الصغار، مرحبا بكم في حصة جديدة من حصص النشاط العلمي في درس هو تحت عنوان كيف أكتشف أعضاء التنفس عند الحيوانات. تعرفنا في دروس سابقة أن الحيوانات تعيش في أوساط مختلفة، بر وماء، وأنه يمكننا أن نصنف الحيوانات إلى 3 مجموعات: حيوانات برية، حيوانات مائية، وحيوانات برمائية. كما عرفنا أنها تتنقل مستعملة أعضاء تنقل مكيفة حسب نوعها ووسطها. فالحيوانات البرية والمائية والبرمائية تمتاز بطريقتها الخاصة في التنفس، وذلك حسب أنواع أجهزة التنفس التي تمتلكها. فكيف يكون التنفس في البر؟ كما نلاحظ، يدخل الهواء من الأنف ليصل إلى الرئتين، ثم يخرج من الرئتين ليصل إلى الأنف والفم. من خلال ما سبق نستنتج أن الهواء يدخل من أنف الخروف ليصل إلى الرئتين بومون. التنفس عند الخروف رئوي. ومن الخروف ننتقل إلى السمكة. فالسمكة تعيش في وسط مائي، فهي حيوان مائي. لكن كيف تتنفس في الماء؟ وما أعضاء التنفس لديها؟ ولنختبر أجوبتنا تعالوا معي لنشاهد هذا الشريط. ماذا تلاحظون؟ نعم، أعضاء السمكة تتحرك. قد تكون هي أعضاء التنفس respiration. ولكي نتأكد من ذلك نشاهد التجربة الآتية. عند وضع ماء ملون بملون طبيعي في فم السمكة، نلاحظ أنه يخرج من الخياشيم بعد أن مر بالغلاصم. خيشم أوبركول، غلصمة برونشي. يدخل الماء من فم السمكة، يعبر الغلاصم، ثم يخرج من الخياشيم. إذن فالتنفس عند السمكة غلصمي. دب الحلز فوق حجارة، من أين أتى يحمل داره؟ أجل، إنه الحلزون. نعم، جاء دور الحلزون. فكيف يتنفس؟ وما أعضاء التنفس لديه؟ فلنتابع الشريط. انظروا إلى هذه الفتحة التنفسية، لاحظوا جيداً. فمنها يدخل الهواء ليصل إلى الرئتين. أجل، يدخل الهواء من الفتحة التنفسية للحلزون ليصل إلى الرئة. فالتنفس عند الحلزون رئوي. ومن الحلزون ننتقل إلى الضفدع.
فكيف تتنفس الضفدعة؟ وما هي أعضاء التنفس لديها؟ فلنشاهد هذا الشريط ونلاحظ الأعضاء التي تتحرك. نعم، إنها تستعمل الرئة للتنفس وكذلك الجلد. صحيح أحبائي، فالضفدعة تتنفس باستعمال الرئة والجلد، فالتنفس عند الضفدعة تنفس رئوي وتنفس جلدي. فماذا نستخلص مما سبق بعدما تعرفنا على كيفية وأعضاء التنفس لدى هذه الحيوانات؟ تتغير أعضاء التنفس عند الحيوان حسب وسط العيش. يمكن التمييز بين التنفس الرئوي والتنفس الجلدي والتنفس الغلصمي. والآن هيا لننجز معا هذا التمرين حتى نثبت ما تعلمناه. لدينا حمامة، سردين، بقرة وقرش. أيها يتوفر جسمه على الغلاصم؟ يتوفر جسمه على الرئة. وأيها حيوان له تنفس غلصمي؟ وأيها حيوان له تنفس رئوي؟ والآن أعيد معي قراءة هذا المعجم. رئة poumon، خيشم opercule، غلصمة bronchie، تنفس respiration. والآن هيا نستمتع ونتعلم. هذا ألبوم التنفس عند الحيوانات. لك أن تختارها أو تختار غيرها، لكن شريطة أن تضعها في مكانها المناسب حسب نوع التنفس لديها. هذا ألبوم الحيوانات حسب نوع تنفسها: ألبوم للتنفس الرئوي، وألبوم للتنفس الغلصمي، وألبوم للتنفس الرئوي والجلدي. هيا خذوا أقلامكم، اكتبوا أسماء هذه الحيوانات وابحثوا عن صورها وألصقوها هنا وتبادلوها فيما بينكم. أعزائي الصغار، أتمنى أن تكونوا قد تعلمتم وفي نفس الوقت استمتعتم. فإلى لقاء قريب، وإلى ذلكم الحين أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. إلى اللقاء.